السلام عليكم، كنتمنى تكونوا على خير. عروض ديال هاد المرة ديال الجمعة البيضاء خاصين بالكريمات بالدرجة الاولى، خاصين بالكريمات اللي كيعاونونا على ترميم البشرة، يعاونونا على اثار ديال الحبوب، يعاونونا على اننا نديروه من مورا la cire او لا ال rasoir. مزيان لينا لوليداتنا الا طاحوا تقمشوا ولا تجرحوا. المهم هاد الكريمات هما مهمين يكونوا عندنا في الدار، وعليها قصدت اليوم نديرهم لكم ان شاء الله. غنبدا لكم بالبرومو الاولى، Cicadien، هاد la crème ديال Noreva Cicadien، حتى هي soin réparateur apaisant. هادي راه كدير 132، انا غدا غنخليها لكم فقط 118 درهم. عندنا Aderma Dermalibour، هاد la crème حتى هي زويونه، غتبقى لكم ان شاء الله عوض 106 غتبقى لكم فقط 95 درهم. عندنا la crème cicatrisante Adax، هادي راه زويونه، كيبغيوها ليا ال clients، علاش؟ في نفس الوقت ما كتنوضش لينا حبيبات. هاد la crème هادي عوض 124 غتبقى لكم ان شاء الله 108. بالنسبة la marque SVR، اختاريت لكم Cicavit، هاد la crème هادي غتبقى لكم 85 عوض 96 درهم. بالنسبة ل la marque Uriage، اختاريت لكم Bariéderm Cica، هاد la crème هادي اللي هي riche بالزنك. هاد la crème ان شاء الله هي كدير 108، هاد البرومو خليتها لكم ب 97 درهم. بالنسبة ل Bioderma، اختاريت لكم Cicabio، هاد la crème حتى هي نفس الخدمه، غتبقى لكم ان شاء الله 85 عوض 96 درهم. بالنسبة les écrans، اختاريت لكم Eraderm، هاد l'écran هادي بصح زويونه، راه عندي ال testeur ديالها، كتجي خفيفة على البشره، تستاهل تجرب. هي في الاصل كدير 140 درهم وغنخليها لكم غدا فقط، نخليها لكم زعما نهار الجمعة فقط 115 درهم. بالنسبة لل traitement anti-chute، عندنا shampoing anti-chute ديال Klorane، هاد الشامبوان هذا فيه 400 ml، معاه Fortifane gélules. هاد ال pack بجوجهم هيبقى لكم فقط غدا 120 درهم. وبالنسبة ل vitamine D، اكثر طلبا في هاد الفترة هادي، ما عرفتش علاش، تمارا كلشي كاع اللي كيدير test يقول لي طايح عندي vitamine D طايح عليها. انا اختاريت لكم هذا riche en calcium، هذا كيبقى ان شاء الله فقط ب 100 درهم عوض 126 درهم. كنتمنى العروض ديالنا يكونوا في المتناول. اللي محتاجه شي معلومة يعاود يتواصل معنا في الواتساب. سمحوا لنا واخا كاين بزاف ديال الصداع، ولكن لا اله الا الله. خليت لكم الراحه، مرحبا.